أهلا بيكم تاني معانا في مطبخ ميمو. النهاردة معانا منو أتمنى إن هو يعجبكم، وهو السمك المكاريل. السمك المكاريل حبايبي، وهو من أصح السمك لجسم الإنسان. هنشوف هنعمله مع بعض النهاردة إزاي بطريقتي الخاصة أنا. أتمنى إنها تعجبكم. طريقة صحية خالص، ما فيهاش أملاح كتير، ما فيهاش زيوت، ما فيهاش كمان دقيق. أتمنى إنها تعجبكم. بس قبل ما نبدأ، دعمكم واشتراككم وتعليقاتكم عندي في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. يلا بينا. سمك المكاريل عامة أنا لما بعمله بالطريقة بتاعتي ديت، أنا بعمله يعني شبيه للمقلي بالظبط، بس أنا بخليه بالطريقة ديت. زي ما أنتم شايفين، أنا هعمل قدامكم واحد دلوقتي عشان تعرفوا بنحيها إزاي. بقوم ماسك السمكة كده، وأقوم جاي من تحت الجناح بتاعها كده، وفاصل راسها خالص، وجاي فاتحها من هنا أهو للآخر كده، مطلع اللي ببطنها كله. أنا بس متعمد أعمل قدامكم واحدة عشان تشوفوها بتتعمل إزاي أهو. وبقوم جاي الديل فاصله كده، ومن جوه بقوم ماشي كده. طريقة سهلة وبسيطة، ممكن نعملها في البيت عادي، مش لازم نقول للسماك والنبي اخلي لنا السمك بتاعنا. أول واحدة طلعت معايا أهي زي ما انتم شايفين، وبقوم جاي أهو منضفها كده من الشوك اللي فيها، وقاطع الحتة دي كده زي ما انتم شايفين. الناحية التانية بقوم جاي قالب السمكاية كده، وشايفين الزعانف اللي بتبقى طالعة من الظهر دي كده، بقوم جاي ماشي فوقيها بالظبط. هي دي الحتة اللي بتحدد بين العضمايه بتاعت السمكه واللحم بتاعها اهي. واقوم بقى ماشي للاخر، انا كده حددت، واقوم ماشي للاخر تاني كده اهو اهي اهي، وشايل اللحمه من العظم كده اهي. واقوم جاي فاصل الحته دي كده. طلعت معايا سهله كده، هخلصها وارجع لكم تاني. طيب، زي ما احنا شايفين كده اهو، خلينا المكاريل من العظم، وسيبنا اللي هو اللحم بس. طيب هنعمل ايه بقى؟ طيب هنتبل السمك: ملح، كزبره ناشفه، فلفل اسمر، وطبعا الكمون. هتقولوا لي طب والثوم فين؟ لا، الثوم مش دلوقتي، الثوم انا هقول لكم هنحطه امتى بالظبط. يبقى ملح، فلفل اسمر، كمون، وكزبره ناشفه. بنقلبهم في بعض كده، وبنتبل السمكه من الوش والظهر بالطريقه دي بالظبط اه. طيب، بعد ما تبلنا السمك بالطريقه دي من فوق ومن تحت، بنجيب طاسه، ها، ما بنحطش فيها زيت. نصيحة مني لما تعملوا السمك البانيه، أي نوع سمك بانيه، ما تقلوهوش بالزيت لأن الزيت بينشفه. أما الزبدة اللي أنا حاططها ديت، يعني يا دوبك حتة زبدة صغيرة قوي، ها، بتحافظ على إن السمك يفضل طري، اللحمة بتاعته تفضل طرية وما ينشفش، وكمان صحي عن الزيت. تمام كده. بنخلي الطاسة لما تسخن قوي، بعد كده نرمي فيها حتة زبدة زي ديت، وبنقوم نازلين بالسمك من غير دقيق اهو، من غير دقيقة يا جماعة، زي ما انتم شايفين كده. وده السمك المكاريلي بتاعنا بعد ما حمرناه من غير دقيق ومن غير زيت. زي ما قلنا، يا دوبك حتة زبدة صغيرة خالص بعد ما الطاسة تسخن، ونقوم منزلينه فيه اهو. طيب اكيد انتوا قاعدين مستنيين اللحظة اللي هنحط فيها الثوم. طيب، ديت حاجة عندي اسمها صلصة الثوم. وبعملها ازاي صلصة الثوم؟ شوية زيت زيتون أو شوية زيت عادي، مع كام فص ثوم، مع شوية بقدونس خفاف جدا، وبقوم ضاربهم بالهاند فري أو الخلاط عندي، وبقوم جاي نازل داهن بيها السمكة كده.
ليه انا ما حطيتش التوم مع السمك وهو بيتحمر؟ عشان التوم ما يتحرقش، ولو التوم اتحرق شكل السمك هيبقى مش حلو خالص، وكمان هيبقى يعني التوم محروق مع السمك ومش هيدي طعم حلو. بص بقى اللمعه اللي السمك خدها دي، بصوا اللمعه دي أهي. وريحته خطيره زي ما انتم شايفين كده. انا عن نفسي باكل السمك المكاريلي ازاي؟ دول حوالي طماطميتين مع شويه بقدونس مع بصلايه مع شويه خيار، قطعتهم مع بعض وحطيت عليهم شويه زيت زيتون، ولا ملح ولا اي حاجه، ماشي. بقوم جاي واخد حته سمكايه كده في اي رغيف عيش، لو ما عندناش اللي هو الكريب او العيش الرقاق، اي رغيف عيش تمام كده، وجاي بقوم نازل بشويه خضار. انا عن نفسي باكل المكاريلي كده، يعني بعمله بطريقه ما فيهاش دقيق، ما فيهاش زيت، ما فيهاش املاح كتير اهو، وبنازل بشويه خضار زي ما يكون مشوي على الجريل بالظبط. وبقوم جايب معاه شويه طحينه الجميله بتاعتنا دي، ونازل عليه كده اهو، وقوم جاي لافف الرغيف كده واكله. بسم الله الرحمن الرحيم. خطير يا جماعه، يا ريت بنصحكم تعملوا المكاريل بالطريقه ديت. المكاريل من اصح الاسماك المفيده لجسم الانسان. لو اتبعتوا الطريقه ديت، انا مش هقول لكم حلو عشان اللي عنده، بس يا ريت تعملوها وتشتركوا في قناتي وتدعموني، وتكتبوا لي في التعليقات رايكم ايه في الطريقه ديت، واشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.